موسم الحرث بدا. جا زهير باش يقاد ال matériel ديال الحرث، واول حاجة بدا بها هي المحراث، يصلح الاعطال اللي فيه باش يبدا موسم جديد بشكل متميز. خليتهم كيوجدوا وانا مشيت نضرب دويره في بيكوب. السوقه في بيكوب ممتع اكثريا في هاد المازدا. وانا غادي حتى تيبان ليا التبصيل ديال المحرات نساوه. رجع محمد رجع، هزيتو وتميت راجع به. اش هادشي يا زهير، اش هادشي؟ ولكن تجربة السوقان تاع بيكوب ما تحسو بها حتى شي طوموبيل اخرى، ممتعة وبزاف. وانا غادي بالتبصيل تتلاقيت ابتسام كاين واقفة جالسة تدور بينا تماك. حيدي حيدي يا ابتسام حيدي. الناس خدامين وانا جالس كنصور فيهم. دابا جا الوقت التركاب ديالو في المحرات. سي زهير عندك كان غيقتل لينا العميم، والسيد كيضحك مازال. ورجع بالعقل، لا تصدق قاتل فينا شي واحد، ها بشوية عليك. لا لا دابا مزيان. المهم حتى الاخر وجيت زيرت معاهم شوية البولونات باش ما نتسمى ما درت والو. شوف كلشي على لاكريس شوية فوجي باش نبان خدام زعما. وهذا محفوظ العود الغزال ديالنا تبارك الله ما شاء الله. وهادو باري وعليا ولاد اختي الصغار. كنجي نجري عليهم مرة مرة. المهم زهير كل مرة وشنو تيبغي يسمع في هاد البيكوب، خليوه ما نديوهاش فيه دابا. المهم ما تقولوش راه ما درت والو، راه كنزير معاهم مرة مرة. وزهير مازال كيهنس تماك.